السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا بكم حبايبنا ومتابعينا ومشاهدينا هنا على قناتكم المحبوبة قد حول العالم مع مستر مصطفى أتمنى الله أن تكونوا في صحة وسعادة وفي أحسن حال إن هذا جاي لحضراتكم في توقعات أحداث جديدة مسلسلكم محبوب مسلسلكم المعشوق للعديد والكثير من الناس مسلسل الأمانة والحلقة ميتين أربعة وأربعين وأحداث جديدة داخل حلقاتنا وداخل مسلسلنا مسلسل الأمانة الذي بدأ أعيد الكثير من الناس ومن المتابعين ينتظرونه بفارغ الصبر ولكن توجد فئة من الناس تعترض على إطالة الأحداث وبدأت الأحداث في الغموض وبدأت الأحداث أصبحت تكون غامضة وباءت بالفشل ولكن هذا مما يتميز به كاتب هذا المسلسل بأنه يلفت ويثير انتباه متابعي وعشاق هذا المسلسل فأصبحنا الآن لا نعلم ما هو متوقع وما هو سوف يحدث داخل الحلقات القادمة مما يثير ويلفت ويجذب انتباه المشاهدين والمتابعين داخل هذا المسلسل. نبدأ الآن مع حضراتكم التفاصيل وأحداث الحلقة 244 مسلسلكم مسلسل أمانة ولكن قبل البدء في تفاصيل وأحداث هذا الفيديو أتمنى حضراتكم فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس تشجيعا لنا حتى نستمر بنشر المزيد من الاخبار هنا على قناتكم المحبوبه وقد حول العالم مع مستر مصطفى ولو لكم اي تعليقات او لكم اي توقعات او استفسارات اكتبوها لي اسفل الفيديو واتمنى ان حضراتكم تعملوا شير للفيديو حتى تعم الفائده والمزيد اولا نبدا الان مع حضراتكم تفاصيل وحداث الحلقه بادئ ذي بدء في بدايه هذا الفيديو اذا كنت تريد ان يولد قفل طفل الكرم وإذا كنت لا تريد أن يتعرض يوسف للأذى في الحلقات القادمة فأتمنى من حضراتكم الضغط على زر لايك حتى نرى رقمنا ويرتفع ريتنج ما هو المتوقع أن يكون الخطأ الكبير الذي سوف يتعرض له يوسف هل نفسية زحل معطلة هل سوف تستمر في أفعالها الشديدة هل تتوقعون أنه بالفعل في الحلقات القادمة سوف ينجم يبان وسحر طفل جديد هل حياة سحر سوف تكون في خلال ذلك معرضة للخطر؟ هل تتوقعون أن يمان سوف يغفر لأمي؟ هل هنا سوف نجيب على جميع أسئلتكم داخل هذا الفيديو ولكن تابعونا لنهاية هذا الفيديو في الحركة الجديدة مسلسل الأمانة تزايد الأخبار والأحداث خبرا تلو الآخر فإن سحر ويمان يوما بعد يوم تزداد علاقة الحب والعاطفة فيما بينهما لأن الزوجين لدينا يحب بعضهما البعض أكثر من حياتهما عن أي شيء آخر لذلك أتوقع أنه لن تكون سحر قادرة على الإستغناء على يمان نهائيا مرة أخرى مهما حدث وأيضا سوف يرغب يمان في قضاء كل لحظة مع سحر في كلا التبادل العاطفي بين الطرفين وبين الزوجين في الحلقات الأخيرة شارك يمان ذكريات طفولته المخفية مع سحر بالفعل وكانت ذكريات قوية وجميلة هذا يدل ويوضح للجميع على أن يمان احتضن أيضا أيام ماضيه الطيبة وأخذها بصدر رحب لذلك فإنه في البداية كرة يمان أصبحت ماضي ولكن في بادئ الأمر غضب يمان عندما تذكر طفولته فإنه لكن وصول سحر تسبب في تغيير يمان بالكامل وبهذه الطريقة تحول يمان إلى إنسان جديد بالفعل تحول يمان بالفعل إلى شخص يقوم ويضحي بنفسه من شخصية قاسية مليئة بالألام وأدرك بعدها يمان أن الحياة لها جوانب جيدة بالإضافة للجوانب السيئة التي مر بها والتي آلمته شهد سحر بنفسه ما حدث في هذه العملية وما حدث في هذه الوقعة وهذا يعتبر هو السبب الحقيقي في أن الأحداث التي وقعت بالفعل قد قامت بتعزيز العلاقة بين سحر وامين من الأنف فصاعد سيستمتع زواجنا بسعادتهما مع بعضهما البعض في علاقتهما القوية العاطفية وبهذه الطريقة القوية سوف تطلب سحر بالفعل من اليمن قريبا لذلك أرى هذه المرة سوف تتخذ سحر الخطوة الأولى القوية حاسمة القرار سيكون بالفعل مع هذه الخطوة يمان سعيدا جدا بعمل سحر لأن يمان لا يملك أن يقضي لحظة واحدة بدون سحر هذا هو السبب في أن هذه الخطوة من سحر ستمنح اليمن على العالم الجديد والحياة الجديدة وأنه بالفعل سوف يصبح زواجنا قريبين من بعدهما البعض من هذا القرب سيكون هناك العديد من المفاجآت السارة الجميلة والممتعة والشيقة من هذه المفاجآت وأولها وهو حمل سحر قريبا ستصبح سحر حامل وسوف تكون هذه المفاجأة لكن سحر لن تدرك أنها حامل في بادي الأمر وأن هذه الأعراض أعراض عادية لأن سحر لن تتمكن من توفير الوقت لعملها في القصر في وقت راحك عندما تزداد الأعراض على في في سهير سيتصل اليمن بالطبيب وصول الطبيب سيمنح زوجينا العالمين خبر الحمل لأنه من المفهوم أن سحر بالفعل ستكون حامل سيكون يمن سعيدا جدا لكونه معرفته أنه سوف يكون أبا ستختبر سحر أيضا فرحة الأمومة بعمق وسوف تكون سعيدة لهذا الخبر لكن من ناحية أخرى سيكون هناك شخص يغار من هذه السعادة ويحقد عليها ويريد أن يدمرها ويقضي عليها بالطبع أن هذا الشخص نعلمه جميعا أنه هذا الشخص ليس سوى أنه سوف يكون زحل ستغضب زحل كثيرا عندما تعلم بأخبار طفلتها الجديدة لسحر إذا تذكرت تحدث زحل ويوسف في الحلقة الأخيرة مع بعضهما البعض في ذلك الخطاب سألت زحل يوسف لمن يعطي الزهور كما ذكر يوسف أنه سيقدم هذه الزهور لعمه وعمته ثم سأل يوسف زحل عن سبب إصابة زرعة فكرة زحل أيضا أنه رسم ساعة على زراعة ونادى على يوسف بعلاقة بعلامة تجارية عند رؤية هذا كان جيك خائفا جدا لأن نفسية زحل سوف تتدهور يوما بعد يوم وسوف تتأثر كثيرا جيك هو الشخص الذي شاهد هذا بنفسه وتأثر لهذا السبب سوف يدرك جيك خطورة هذا الوضع لكن في الوقت الحالي سوف يلتزم الصمت بشأن هذا الوضع القائم الذي يمر عليه ستحاول زحل أيضا إيذاء سحب في هذه العملية الواقعة بكل ما تملك لكن أرى أنه في كل مرة سوف تفشل زحل في هذه المحاولات الغادرة الغاشمة بالطبع عند رؤية هذا سترى زحل خطة أسوأ وسوف تحاول أكثر بأكثر طرق ستحاول زحل في هذه الخطط من خلال يوسف الذي يعتبر نقطة ضعف إلى سحر لأن زحل تعتقد أنه هو نقطة الضعف القوية التي تواجه زع. سحر وسوف تبيء كل محاولاتها بالفشل وسوف لا تستطيع أن تستكمل هذه العلامات القوية والعلاقات الغادرة فيما بينهما وكل هذه الصراعات وأحداث كل هذه الأخبار سوف تكون ونتوقع أن يكون في الحلقة القادمة أحداث وتسريبات قوية جدا ومفاجآت صارت داخل مسلسلنا وسوف تكون ممتعة وشيقة وسوف تكون سوف تحاول زحل القضاء على يوسف إذا إذا لم ينتبه أحد سوف أتوقع أنه سوف يموت يوسف ويغادر سلسلتنا وإذا كنت أتمنى أن حضراتكم تكتبوا لنا تعليقاتكم داخل الفيديو عن توقعاتكم الحلقات القادمة وانتظرونا في الفيديو القادم وشكرا وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته